شير كوميونيتي. معكم فتحي أستيوس انفورماتيك. اليوم جيناكم موضوع شيق بزاف سيرتو لي زوتيليزاتور تاع الايفون والايباد. هذا موضوع جديد يتعلق بالiOS 14.5 اللي جبنا معاه واجد بزاف. بصح قبل ما نبدا في الموضوع، قبل ما نبدا نشرح لكم فيه، بارطاجيو لا فيديو وابونيو لاشين تاعي وانا نستفيد دعمكم باش نقدم لكم المزيد. الموضوع تاعنا هو كما قلنا لكم في الانترودكسيون تاع لا فيديو، سيستم جديد تاع سيستم ديكسبلوطاسيون جديد تاع الايفون هو 14.5. جابتكم دي نوفوتي جديده ماشي كيما الابجريد تاع لي فيرسيون اللي من قبل كيما تاع اسمه. هذه لا فيرسيون جديده اللي جابتها 14.5 جابتها ابل، فيها نظام تاع سيكوريتي. هذا جديد هو الابليكاسيون ترايكينغ ترانسبارنسي. هذه الابليكاسيون هي تمنع البوبليسيتي، تخلي المستخدم اسكو يوتوريزي ولا ما يوتوريزيش لو سويفي بوبليسيتير تاع لي زابليكاسيون كيما فيسبوك كيما انستغرام كيما لي سيت سوسيو ولا لي سيت ويب. هو اللي يخلي و ميم طون دارت انكلوز في الكونطرا تاعها باللي كوم يقبلوا شي زابليكاسيون هادو ابل ستور راح تنحيها. نوفوتي جديده صيحت بزاف لونكر سور لو بابي في المجادلات. ثانيا دخلت لنا لي زوموسيون ايكون لي زوموجي راح تشوفوهم في لا فيديو. لي زوموسيون جدد تشوفوهم في لا فيديو. ثالثا دخلت لنا لا فوا دو سيري، حوايج بزاف لا فوا تبدلت، دي فيرسيون تاع لي فوا بام. عندكم ثاني توازن نوفوتي هي مع لي زاباري ايرتاغ في الجيولوكاليزاسيون تاعهم تلقاهم سامبل. عندكم ثاني في لي نوفوتي الاخرين دوكا تشوفوهم معنا في لا فيديو بس. Maintenant, place à la vidéo اللي راح نوري لكم فيها لي نوفوتي اللي جابتهم ابل كما كنا نشرح لكم. دوكا نوري لكم لي زوموسيون ايكون لي زوموجي اللي كانوا دخلوا جدد، منهم لاسيورين. نبدا بالكاسك هذا اللي جانا واسمه لا دوزيام نوفوتي في زوموجي لاسيورين. بكري كانت جوست ديكو 200. تروازيامون ان كور بالبونسمون تاعو هاكم على بالك. دوكا كاين انيماسيون ايكون كي سوفل، كاين انيماسيون ايكون كي فيه دخان، كاين انكور كي بريول، هذا كل جد. واخيرا كاين شغل دخان. هذا عجبني شويه يعني فرانشمون هاي عجبني يعني. واخيرا في اللي اسمه كاين هذا اللي باربي. دوكا اللي عندهم لحيه يقدروا يديروا له اسمه، يقدروا يديروا ليموسيون ايكون تاعهم تاع باللحيه هادي. وفي لا دوزيام نوفوتي اللي حكينا لكم عليها هي في لي مع لابليكاسيون تاع لا ميوزيك. l'iOS 14.5 ولا يقدر يكون compatible avec les applications تاع لا ميوزيك سيرتو مع سبوتيفاي وجماعة. في لي راكورسي في لي نوفو راكورسي جاتنا حوايج جدد كيما تقدر تهز ان كابتور ديكرون من لي راكورسي. هذه سي بليتو اكسيسيبل للناس اللي عندهم بوكو بلوس الايفون تاعهم فيريي. تقدر ثاني حتى كي تتفرج في اليوتيوب تكون عندك تتفرج في تكون الفيديو تاعك مود بيزاج تباسكولي لورينطاسيون تاعها بصفه عاديه. وفي لي نوفوتي ثاني جدد اللي راح نهضر لكم عليهم هما لا مانيت تاع لا بلاي ستيشن 5. لا مانيت تاع بلاي ستيشن 5 جات بلا نوفوتي، راهي كومباتيبل دروكا مع iOS 14.5. هي سامبل تمشي بار بلوتوث، يفو جوست تروح بالريغلاج بلوتوث و تراكورديها عادي كيما هكا كنشوفوا لا فيديو دويال سنس وايرلس. لا نوفوتي جديده في الايباد واسمو دوكا كي يكون الايباد اورينتي تجيكم لابون في الاتجاه الصحيح، وهذا سي بليتو حاجه مليحه.
في اللي بودكاست ثاني كاين حاجة جديدة في اللي بودكاست عندكم ثاني لي نوفوتي تقدر تكون تشوف لي سلايد كي تجلسي ادروات تقدر تسيبريمي لو تيليشارجمون وكي تسلايدي اغوش ادروات تقدر تشوف فيهم او بليس زادو في لي ديتاي كيما الابل تي في لي كاتيجوري تاع لي بودكاست تاعكم اللي تحبوا تسمعهم بيان سور اللي تحب تيليشارج اللي حاب يشوف لي بودكاست اون بليس دو سا زادو بوكو بلوس لي زوبسيون تاع البودكاست تقدر تسوبريمي من لي ريغلاج ديريكتومون سوبريمي تسمعوا على حسابكم لا فيديو اللي راكم تشوفوا فيها. في النوفوتي جديدة كما كنا نقول لكم في سيري تقدر نحولكم هذيك الكابتور ليكرون اوكول الكابتور تجيكم سي جوست اكري اسيري في حاجة خفيفة تقدر ليكرون تستعملوه مع ليكري سيري تجيكم فيها بتيت اونجليت صغيرة صغير. في اللي نوفوتي ثاني جدد اللي جابهم ابل راكم تشوفوا فيهم في لا فيديو اليماج دي لوميير و ايتادر لا لوميير في لا نوفوتي باش هكذا باش تيكونوميزيو لا باتري تاعكم. وثاني في الفيس اي دي كود هذه ثاني نوفوتي ثاني تعجبكم دوكا في وقت الكوفيد 19 راكم على بالكم دوكا على بالكمامات اوتوماتيكمون لا كاميرا افون مش راح تشوفوا وجهكم كومبلي باش ديفيريوي الايفون دونك اوتوماتيكمون ابل افي ان كروازمون انتر لابل واتش تقدروا دوكا تحلوا لابل واتش افي تقدروا تحلوا فوتر ايفون ولا فوتر ايباد افيك فوتر ابل واتش. ودوكا تشوفوا لا فيديو ديمونستراسيون صغيره كيف نحلوا لا فيديو كيف نحلوا الايفون بلوتو. سامحوني على لاغون نوفوتي هي ابليكاسيون ترينكينغ ترانسبارنسي. هذه الابليكاسيون اللي خلات 14.5 يكون منفرد فريد من نوعه. شوفوا كملوا معنا لا فيديو دوكا تشوفوا. وثاني كما كنا نقولوا في النوفوتي في الابليكاسيون ميوزيك اللي كاين مينيو بلي رياكتيف وكاين النوفوتي ثاني دوكا تقدر تلقى لو تكست تقدر تلقى لاني تاع اسمه لا سورتي تاعها. وكي دوكا تسلايدي اغوش كاين ان مينيو زايد في هذا في هذا اليو اس 14.5.0 وفي لا لونغ تاع لا سيري ثاني كيما كنا حكيت لكم في لا فيديو من قبل تقدر تزيد اللهجات تاع لونغلي وايوميني اونغلي طايني اونغلي اند اونغلي استرالي وهذه حاجه مليحه. كيما كنت نقول لكم في قبل الحاجه المليحه بوكو بليس هي تاع الابليكاسيون ATT ابليكاسيون تاع ترانسبارونس هي تخلي تقدروا توتوريزيو لا دوموند دو سويفي دي ابليكاسيون تقدروا تنحيو سي جوست تروحوا لي كونفيديريتي اي سويفي. وفي هذه هو لا غران نوفوتي اللي تاع لا سيكوريتي اللي دايرتها ابل. هذه الحاجه اللي نقدروا في الفيديو الجايه راح نطرح لكم. كاين فيسبوك دوموندي ابل ان كونت روندو باش يوقيلا ممكن يقلب الفيسبوك في اب ستور بايان. هذه دوكا نشوفوها في الفيديو الجاية ان شاء الله. لا دوفوتي ديال ثاني اللي جابتها ابل مع الوزن مع الجيولوكاليزاسيون تاع لي زير طاك كيما حكيت لكم من قبل سي جوست تاجوتي ان اوبجي تقدر ديفينيه كوم اون بيسكليت اون كارطابل ان كلي ودير ليدونتيفيكاسيون تاع لوبجي تاعك تروفي سي ترا براتيك مع حنايا عندنا الزهايمر دي طرونتين هاك على بالك على بالكم دير لا ريشيرش تاعك تلقاها هذه بصفة عادية خلاص. ثاني في l'accessibilité سيري في لافوا كما كنت نقولها لكم ثاني لافوا 1 لافوا 2 تقدروا
تخيروا نتوما لافوا تاعكم كيما حبيتو اون فوا كنديان فرانس كيما كنت نقول لكم قبيله اللهجات اللي تقدروا ديروهم اون فوا. كاين ثاني نوفوتي جديده سيكو كيما لا باتري تكون فاسده لابل تاعكم انفان لاباري تاعكم راح تانونسي لكم لو ديفو باش تشونجي لا باتري ولا تشونجي ولا اي حاجه تكون فيها اندوماجي بعد الشر عليكم بيان سور. بس هذه حاجه مليحه وعلى الاقل الواحد يعرف وراه المشكل تاعو باش يقدر يحلو. وكيما قلنا لكم ما تنساوش تابونيو في لاشين تاعنا وفي الابليكاسيون ثاني تاع ابل ميوزيك كاين لي بارول تقدر تهز لي بارول وتكوبيهم وتكوليهم عادي هما على الاقل باش ما تضاعش تحوس على بارول تكتبها. و اونفان تقدر تيتيليزي تقدر ابل باي بور اشتي ولا اشتي دا ميوزيك ولا اشتي دي كادو سور اب ستور. وكيما كنت نقول لكم ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو ما ننساو في دعمكم باش كنت خاطر نمدكم لو بلوس. خاوتي خواتاتي تهلاو في رواحكم. قبل ما نساو حاجه ابل ستور تيتيليزي جوجل لا باز دوني تاع جوجل و دوكا تباسي بلي سيرفر تاعها باش تليميتي لا كونفيدراليتي مع جوجل في لي بي في اللوكاليزاسيون في كلش. وكاين نوفوتي ثاني هذه ليست في الليست دي رابيل في ليست دي رابيل تقدر تزادونا لي زونغلي تقدر تزادونا حوايج جدد. وكما كنا نقول لكم خواتاتي هذه لا فيرسيون دوكا كيما يحب كيما حبيتو اسكو تنستاليوها ما تنستاليوهاش هذيك حاجه انا ننصحكم تنستاليوها باسكو لا نوفوتي جديده تاع تيتي اللي تخلي الحياه تاعكم كونفيدونسيال ماذا بيان سور راح يصراو دي باك واسمو في لي فيرسيون الاولين سيرتو بيتا ولا اخر بصح لي كوريكتيف تاعها راح تكون حاجه مليحه. وكاين ثاني اون نوفوتي جديده في الهوم بود تاع في الابل ميوزيك تحب تسمع ولا تحب تسمع الاغنيه تاعك في لي ديبا في اكستيريور انفا كونيكتي فيا بلوتوث في لا فيرسيون 14.5 راح تكون مصحة ملي باك وتكون فيها ما فيها حتى غلطة بإذن الله. وفي الأخير قبلوا منا الاحترام والتقدير وشكرا على لاتونسيون تاعكم اللي درتوها في الفيديو وشكرا ثاني على الثقة تاعكم فينا وتهلاو في روحكم وفي لقاء آخر إن شاء الله. عندكم لي كيستيون تاعكم اللي باغيين تطرحوهم وينهم لي زاباراي ولا لي موديل تاع زاباراي اللي باغيين يباتيو لا فيرسيون 14.5. عندكم في الايفون 6 اس وطلع جوسكا الايفون 12 برو. في الايباد اير دوزيام جينيراسيون طلع. في الايباد نورمال من 5 جينيراسيون طلع. في الايباد ميني من 4 جينيراسيون طلع. في الايباد برو عندكم لا فيرسيون 9.3 بوس و 10 جوسكا لو 12 بوس. هذا في الموديل كومباتيبل. السؤال الثاني اللي ممكن تقدر تطرحه هنا هو كيفاه تنستاليو لا فيرسيون هذه. تنستاليو لا فيرسيون هذه اللي مستعملين الابل والايباد والايفون راح يقدروا يكونوا على بالهم كيف ينستاليوهم. عندكم فاصون مانيوال ولا اوتوماتيك. فاصون مانيوال راح تكون بلا ريشيرش تاع في لا ميزاجور تاع لو سيستيم كيف تنستاليوه. وفاصون اوتوماتيك راح تخليو لاباري تاعكم كونيكتي فيا انترنت اوتوماتيكمون
راح تيليشارجي لا فيرسيون وتنسطاليها عادي. المهم ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو وتقدموا لنا الدعم تاعكم، وما تنساوش ثاني تكليكيو على زر الجرس باش يكون عندكم كل جديد. وفتحي أستيس انفورماتيك راح يكون معكم بجديد. السلام عليكم وصحة فطوركم وطلع في روحكم.